Fakkeenyaaf birrii 100 qabda haa jennu 100 qabdaati. 100 kana akkamitti irraa baafta zakaa hiruu goota 100 hiruu 40 goota. Hedduun nama zakaa birrii meeqarraa baafna jettanii gaafataatiin jirtan. Nama birrii teenna birrii Itoophiyaa birrii 48 fi 790 qabu zakaa rabbi sirratti waajiba godhe dirqama rabbi sirratti godhe waan taateef birrii sanirra waggaan tokko naanna'e taanaaniin dirqama ofirraa baasuu qabda yookaan fuuldura rabbiitti gaafatamta. نبي محمد صلوات ربي وسلامه عليه مال جدا إذا كان لك 100 درهم وحال عليها الحول ففيها 5 دراهم جدا نمني درهم إبلماك أبو درهم إبلما سنر وقايو كنان نيوتاتي درهم شنيك ساباسا جدا درهم إبلما نبي محمد صلوات ربي وسلامه عليه جدا سني يرو أما كانت فضة يوكام ميتا جرام إبشني في سجلتمي شنتاتي لأن علماء الإسلام ولي قلان كتوكو الرت والنبين جرام إبشني في سجلتمي شن مرة جرام إبشني في سجلتمي شن برين أتك أبدو يو بيتو كدن ديتو تاتي واجب سرتي تهاجتشو غوستي في الضالة غوستي يوكام ميتا كوني والأبا ميتا كد أفوري تجرا كديدمي توكو تجرا كديدمي أفوري تجرا غوستي إسا عيار إسا جتشو كناف مصلحة فايدة هي ساتيف كخدا أفوري كنال لالن كخدا أفوري كقد آنو كنال لالن يو إسال لال تميكتها سديت ميلما جرام نتوكو بري تينا سديت ميلما تهاجتشو بري تينا سديت ميلما يو تهي أكمين رويتا إلا كنو بري تينا سديت ميلما باي إسو دبشاني في سقلتمي شاني قوتا ميك أرغت لالم بري كما أفرتمي سديتي في إبتربا في سقلتم حقنا يوك أبات بري حقنا يوك أبات تاتي زكاة واجب سرتي تهيتنين جرا درك أما سرتي تهيتنين جرا جيشو كان يقول في أما بري تنرى فكينيا باسو يوك بربان تاتي هيرو جنان نقرتني متي هيرو أفرتما قونا بري ميك أبافنا جورا كما تقوفي إبلا ما في كل أسقل بافنا جيشو بري كما أفرتمي سديتي في إبتربا في سقلتم مرة إيشي كان بيرهوتي فكينيا ميك أرغن جيشورا كما لما في إبشان جيشور بري كما إبرا واني درك أما سرتي تاو إيشي بيرهوتي فكينيا مليون توكو قبدا هاجنو بري مليون توكو قبدا مليون توكو هيرو أفرتما قوت ميك أتو درك أما سرتي تهاجيشور زكان بري كما ديدمي شانتو درك أما سرتي تها بيرهوتي أما اللي فكينيا بري كما سديتما قبدا توقان إرنا نهجيشو كما سديتما هيرو أفرتما قوت ميكا بري كما لما حالا كان نجيشورا كأتي بافتي أرغتشو دنديت قبابين نتواني سنهوبتا نمني بري كما أفرتمي سديتي في إبا تربا في سقلتما نمنيك أبو زكان سرتي واجبة تاتيتي ننجرتي وفي الراباسي درك أما ربي سرتي كاي درك أما ربي سرتي أكاتان وفي الراباف تموتو أكا ستي مسان وما تكا نما قافتشو في اللي دون انتين كامين هيرو مقوتا بري كما حقوما قبضو سان بري مليون قرآن اللي قبادت مليون شان اللي قباد أفرتا وماهرت بري كما ترباتما اللي قباد كما ترباتما هيرو أفرتا ما قوتا كنو بري كما تقوفي إبا تربافي شانتما بافتجيشو حالا كانان أرغتوان تاتيف زكان إسلام ما كيستي وان قد هذا درك أما ربي نور ركاهي قبيني أتك عبد الله يوزكا كيسابافت سي بركة وان تاتيف حالا كانا يو في الراكباف تنتاتي زكان تيسن حال سريتين حال رب جالتون وفي الراباف تنجريتين موتو يادا زكان لي أما اللي ويتكنتن بريد إبا ربان نمان قودنا إبا لما لما نمان قودنا نمني توقع كيني هيوم ما كيسابوف فكين يغاتي مليون كيسا كوما ديدمي شيو كباو تتاد مليون لما يوكا كباو تتاد مليون أفريوكا كباو تتاد نما توقفو إبري كوما إبا كنيف إبا لما كنيف نمنسون إتين هجتي وقار وفججيرو دنده أتفكين يا فنما إبا ولدتك أبدي نما إبا لما ولدتك أبدي بري إبا يوتكود إبا لما يوتكود وياسا برن ترتوف فايدان توكو شريعان إسلاما زكاة دركما قول إيه مالي أكنمني هيوم ماك أبو توكو حاجة توكو جيرين وفي إتنجي جيروفي مليون قرآن يوكا باتات فكين يامي يوكا كراكما إبا سدي أفوري باسو دندت بري سنفوته يسا توكو يوكنت هجي توكو يو إتن أمتيت ننجر إني خلاص وقارو في إنو نما زكاة باسو تاي
وانت هاتف حالك أنا الزكاة اللي نما باهنو في نما كنينوف أك إني جمدت أك إنه في جيجورو دندهوتي يو كنينه بريد سنين جدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.